معانا ايه بقى يا ولاد النهارده؟ كان فايض عندنا من شم النسيم الجريمه دي، شايفينها ولا لا؟ شايفين الجريمه دي؟ ده احلى تلوث غذائي مصر اخترعته. نقعد بقى نفسخهم مع بعضين. بسم الله. خلينا اول في الرنجان، ماشي؟ هنقطع دي كده، بعد كده نجيب الدماغ كده نقطعها كده، وبعدين نجيبها من هنا اهو نقطعها من الظهر كده. عايزه تسيحيها على النار سيحيها، عايزه تاكليها كده كليها اهي. بصي الجمال، بس مفيش فيها بتروخ، لو النبي فيها اهي، فيها بس صغير. صغير يا ولاد. هنجيب طبق نحط البتروخ ده فيه، شايفين اهو. بعد كده بقى ايه، الجلده بتاعت الرنجاده اهي، شوف بتشيل ازاي بسرعه من ورا كده اهو وتسحبي. بص، تمسكي الجلده كده اهو اهي، شوف الحلاوه اهو يا ولاد، حاجه بصوا تفرح. ونجيب القطعه التانيه من ورا كده اهو. بسم الله. كده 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 كده، شوف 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 اهو. شوية بص بقى، حطها في التلاجة، كل لما افتح التلاجة اشم الريحة. قلت لا خلاص بقى، يعني هي المفروض بقى تتاكل كده. العضمية دي نسيبها بقى ايه للمزمزة كده، هنمصمصها خلاص اهو. دي الرنجة، هنعصر عليها ايه، ليمون. نجيب العصارة كده نحطها هنا اهو، نعصر ليمون كده. نجيب واحدة كمان كده اهو، تعصري كده. وبعدين تجيبي بقى ايه الشطايه الحاره السبايسي دي وتقطعي طرنشات كده اهو كده. تجيبي بصلايه من الحلوه ده اهي، وتقطعي برده كده اهو. تجيبي فلفلايه تقطعي كده اهو. انا بحبها كده قوي كده. طبق الرنجة خلص، ندخل بقى على ايه، الفسيخية دي. برضه هنجيب راسها كده ونقطعها، والديلة ونقطعها، ونفتحها كده اهو من هنا. شوف الزبدة، شايفين الجمال. ناخد بقى ايه، نسحب العضمية دي. العضمية دي مش هتترمى، احنا قايلين لكم قبل كده ان ده هتتمصمص. هنسيبها كده مع بتاعت ايه الرنجة. هنجيب بقى طبق كمان، هنحط بقى في ايه الفسيخية كده اهو بعضها كده اهو. هنجيب برضو ليمونية
عايزه تخليها خليها. نجيب ليمونه ونعصر كده. كمان واحده كده. نجيب برضو نفس النظام كده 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 اهو. نجيب الفلفلايه كده اهو. بصوا يا ولاد الحلاوه والجمال. بس كده اهو. تاكلوا بقى. شايفين؟ دي الفسيخه، ده البصل بتاعنا، وده الرنجة، وده ايه؟ الجلد. بس كده. نجيب بقى ايه؟ حتة رنجاية كده اهو، مع حتة شطاية، ماشي، مع حتة بصلاية، مع عصرة ليمونية، وتاكلوا بقى ايه التلوث ده. بسم الله. متنسوش بقى البصل الاخضر ده، يا لهوي. رنجة، فسيخ،